حلو. اول حاجه ايفنتات، هي ده اللي أنا ايفنتات تعليميه ليكوا انتوا الاثنين. تعليميه يعني انتوا الاثنين تدرسوا عن حاجه مثلا معينه ليها علاقه مثلا بتربيه. اضحك يا عم اضحك. معلش انا اسف. حاجه مثلا ليها علاقه مثلا بتربيه الاطفال. اقول لك بس حوار فاضل حته. ماشي. بص بقى، الفكره في ان انا النهارده اجي اقول لك ايه، انا البارتنر بتاعتي ما بقتش فيمينين انيمور. يعني ايه فيمينين انيمور؟ حاسسها راجل معايا في البيت. اوف وحشه قوي دي. وحشه فشخ دي. فاهمهاش. طب اقول لك على حاجه بمناسبه الخسوف وبتاع. في ناس بتقول ان الراجل ادعوا في الخسوف، يعني لما بيبقى في خسوف ما تصوروش حلقه، روح ادعوا. احنا دعينا قبل الحلقه يعني. مش انت دعيت؟ انا دعيت ليكوا. في عارف انت الكلام اللي هو مقوله بتاعت ان الراجل زي الشمس والست زي القمر. مش زي القمر اللي هو كتكوتي كده، لا قصدي اقول زي القمر يعني الفيزز بتاعت القمر بتبقى متقلبه وكده. والراجل زي الشمس بقى كده اللي هو صبح يعني دورته. ليه بقول لك الموضوع ده؟ مش عارف ليه بقول لك الموضوع عشان في خسوف. لا مش عشان في خسوف، عشان انت قلت هي مش فيمينين انيمور. فهل ده تقصد بيه اللي هي قلبة الهرمونات او السايكل اللي بتعدي فيها؟ فهي ممكن تبقى اليومين دول مش كده ولا لا احنا بنتكلم لايف ستايل. انا بقالي مثلا مع البارتنر بتاعي مثلا 10 سنين. حلو. فبقيت تشوفها يعني جذابه؟ الله ينور عليك. لا مش بس ما بقيتش اشوفها جذابه، ما انت لسه تقول الله ينور عليك. ده جزء ده جزء. ماشي. بس احس ان انا مع قاعد مع اختي، فاهم؟ ماشي. طب ده ياخدنا سؤال تاني. عشان يعني هل هي كانت كده طول عمرها؟ لا. يعني هي كانت مثلا يعني يعني بلاش نقول جذابه بس كانت انثى بشكل ما او باخر وبعد كده لم تصبح. بس خلينا اجيب لك الموضوع بشكل مختلف. عشان احنا دخلنا في حته مش عايزين نخش فيها. لحتى حلقه تانية. عشان انا دلوقتي اللي هو ايه، الراجل اللي بيقعد يشتكي على ان مراته مثلا ما بقتش فيمينين كفايه، مراته ما بقتش مثلا بتهزر زي زمان، مراته بقت شايله الهم على طول، مراته بقت مسحوله مع العيله على طول، مراته بقتش بتخرج وتفسح وفاهم وتخلي بالها من نفسها مثلا او كده مثلا. ده جزء يعني، ده جزء اللي هو مثلا بتروح للكوافير بتعمل مش عارف ايه، تلبس ده جزء فاهم قصدي؟ او ان هو يرجع البيت يلاقي ريحتها بصل يعني. قصدي انا عايز اعرف الموضوع سطحي يعني شكل ولا اتيتيود؟ لا اتيتيود جزء منه الشكل. اصل خلي بالك الشكل ده سيمتم للجاهلين. سيمتم ده يعني عرض سيمتم للاتيتيود، فاهم قصدي؟ فانت لما اتيتيودك بيبقى خلاص واخد شكل ان انتوا الاثنين مش زوج وزوجه، ان انتوا الاثنين بقيتوا روم ميتس من الاخر، فاهم قصدي؟ بيقلب كده خلاص. انا ليه اهتم بنفسي قدام مراتي، او ليه مراتي تهتم بنفسها قدامي، فاهم؟ وخلاص بقى الدنيا تقلب روتينيه والدنيا ايه تروح يعني. بس خليني برضو ايه احاول ان انا ايه اقرب لك اللي انا بحوم حواليه، فاهم قصدي؟ لما الراجل يشتكي من الحاجات دي كلها بتبقى دايما المشكله هي الست. سؤال صعب قوي. مش ده يعني، خلينا نقول انه مش دايما، غالبا مش دايما تبقى هو الست. هو يعني هي الداينامكس بتاعت العلاقه زي ما انت بتقول بتختلف، بتروح في حته. يعني اوقات التظبيط غير اوقات الخطوبه، غير الايام الاولى في الجواز، غير بعد 10 سنين في الجواز. دي كلها ديناميكيه العلاقه بتاخد اشكال مختلفه يعني، صح ولا لا؟ اكيد. عرفنا بعض اكتر، خدنا على بعض اكتر، عملنا تصرفات مع بعض اكتر، شفنا عيوب بعض اكتر. فاعتقد هي الديناميكيه هي اللي اختلفت. بس ممكن تكون المشكله في الاثنين بشكل ما او باخر يعني. اكيد الراجل برضو ممكن يكون هي بتشتكي من نفس المشاكل. قاعد لي بالبتاع وقاعد فاهم ومش بياخد باله من ريحه بقه مثلا. صح كده يعني. ممكن يكون عندها نفس المشاكل. بس يعني اللي عايز اقوله ان غالبا المشكله في الديناميكيه يعني. ده رايي اصل في الديناميكيه بتاعت العلاقه. كل ما تيجي تقعد على القهوه صاحبك يقول لك انا مراتي بقت كذا، مراتي مش عارف، يقعد يشتكي وهي تقعد تشتكي. صح. فالفكره في ايه، ان انا بحس ساعات ان بيبقى من الجهل لا مؤاخذه ان الواحد يبقى على طول شايف المشكله هي حلها
من سايد واحد بس. ايوه ان هي اللي لازم تعمل، هي اللي لازم تحسن من نفسها، هي اللي لازم ترجع زي زمان، هي اللي. لكن للاسف الواحد بيغفل ان اي مشكله هو بيواجهها مع البارتنر بتاعه انت كان ليك جزء منه. انت كان ليك جزء من خلق المشكله. فانت النهارده لو هي ما بقتش مثلا فيمينين كفايه، طب فكر انت ايه الريسبونسبيلتيز اللي حذفتها عليها اللي خلتها لازم تلعب دور الراجل. اوف قويه دي صح. ممكن يعني ممكن هي تستيب اب كده في بعض السيتويشنز فتضطر تسترجل علشان خاطر انت مش يعني، وهي مش هتتكلم معاك. فيعمل لوب ايه بقى؟ ان انت هي ما بتتكلمش فانت هترمي اكتر، فتسترجل اكتر، فكان انت ترمي اكتر وترجع تشتكي منها ان هي بقت راجل. فهمت الفكره؟ فبغض النظر عن الكونسيبت ده بالذات، بقيت احس ان بقت موضه قديمه قوي. وبقت نوع من انواع السلبيه، ان اي مشكله ما بين الطرفين كل طرف هو عايز يبرأ نفسه من المشكله. صح. وعايز يبروجكت ان المشكله دي هو سببها الطرف الثاني وانا ماليش اي دور فيه. فبيقول لك بالانجليزي يعني you created the monster. انت كنت جزء من خلق الوحش. الوحش ما ظهرش فجأة لان هي ما كانتش وحش، انت متجوز زي بيوتي ذا بيست كده، انت كنت متجوز بيوتي قلبت ذا بيست. فانت كان ليك دور ان انت تخلق الوحش ده. ما تبرأش نفسك، لان انت لو برأت نفسك مش هتعرف تحل، لان للاسف عشان تعرف تحل انت لازم يكون هي ليها جزء من حل، وانت كمان وانت لازم. غير كده لو انت فضلت تطلب وبتعمل نفس البيهيفير ونفس الباترن من الطلبات ومن المسؤوليات ومن الطريقه اللي انت عايز تفكر بيها وتساعدك بيها، هتفضل محافظ وهي هتحاول وما تجيش، وهي هتحاول وما تجيش، وانت هتفضل تشتكي. فاهم قصدي؟ فانت شايف الموضوع ده بيترجم ازاي، او انت شايف بنسبه عامل ازاي صح وبنسبه عامل ازاي لا؟ هو في عادي بنت لما بتاخد عليك هي خلاص انا بصراحه شايف ان ده عامل زي الايجنج كده، هو هيحصل باي نيتشر حتى ولو احنا الاثنين بنحاول نعمل اقصى ما وسعنا ان احنا نفضل شباب وبتاع، بس انت بتكبر في العمر. حلو. هي حاجه شبه كده، اللي هو انت برضو مهما كان العلاقه نفسها بتاخد شكل مختلف، فهو طبيعي واحنا وانت خاطبها هتبقى طريقتكم في التعامل غير وانت متجوزين، وكل ما سنين الجواز دي تزيد كل ما خدتوا على بعض هتبقى بالزياده قوي، هتقلب زي ما انت اخواتك، ليفل الاريحيه اللي مع اخواتك، او ممكن تقابل اخوك فاهم باي شكل باي لبس باي بتاع. بس لو واحد صاحبك اللي هو ممكن يبقى زي اخوك وبتاع برضو هتاخد شويه فحاسس ان في جزء مش هتعرف تتحكم فيه، زي بقولك زي التقدم في العمر كده، هيجي بتبعيه او بطبيعه الحال ان انت خلاص انتوا بقيتوا عايشين مع بعض، ف هيفقدك شويه من المجهود اللي انت كنت مضطر تعمله، فعادي تسيب نفسك بكرش كذا حالاتي مثلا، او تلاقي نفسك يعني ممكن تتسرسب من ايدك كده من غير ما تاخد بالك شويه حاجات كنت بتعملها زمان من غير ما تاخد بالك. ف طبيعيه يعني، حاسس ان ده طبيعيه ومش لازم تكون جايه من تقصير متعمد، انا قاصد ان انا مش عارف ايه ولا هي اصلا مش فارقه معايا ولا حاجه، لا هي بتيجي كده باي نيتشر. ما هي دي مشكلتها، خدنا على بعض. فانا متخيل ان ده سبب ادعى للي انت بتقول عليه، ان هو ان احنا ناخد اعتباراتنا او ناخد اكشنز، ان احنا نحاول بقى، احنا عارف يعني مثلا عارف ان انا هتقدم في العمر فبعمل حاجات صحيه علشان انا كده هتقدم في العمر خلاص، بس مش معناه ان انا اسيب بقى نفسي الدنيا خربانه خالص وتبوظ. غالبا هحاول اعمل اللي اقدر عليه عشان اخلي ده يحصل بألذ شكل ممكن او باحسن طريقه ممكن. صح. فاعتقد ده ما ينفيش ده، وغالبا هيحصل ده يعني. اعتقد هيبقى جزء كمان مهم ان انت تتوقعه علشان ما تبقاش متفاجئ فيه، وان انت تيجي تقول كل الستات كده او مش انت متوقع ده من قبل ما تخش اصلا اي علاقه، انت عارف ان هي هتيجي عليك ولحظه وهتبقى انتوا الاثنين في الحته دي، فلو انت مش مستعد لها هتسوق اكتر صح. بس ازاي تاخر السن؟ يعني احنا العلاقه بتبقى عامله زي المواسم كده، موسم الخريف وموسم الصيف وموسم الربيع وكده. ازاي تاخر الموسم ده بقدر الامكان؟ يعني انت النهارده زي الشيخوخه كده مثلا، ازاي بالظبط. يعني كده كلنا عارفين ان احنا لما بنكبر خلاص هنعجز وهنضعف ومش هنعرف نتحرك، بس انت ممكن تعمل حاجات تساعدك تأجل ده، تاكل بروتين كويس، تنزل الجيم، تاخد فيتاميناتك، تمشي تتمشى،
تعمل رياضه عموما، فبتاجل ده، عارف ان انت في الاخر لما تيجي تبقى كبير in some way or another خلاص هترجع تاني للي ربنا قسمه، بس انت بتحاول تاجل ده. وكلنا اعتقد في عائلتنا بنشوف ناس كبار في السن حالتهم وحشه قوي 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 قوي. مش كل الناس اللي نفس السن ما شاء الله ايه ده، ايه الجمال ده، فاهم قصدي؟ فاحنا بنشوف ده معناها ان لا هي ينفع بتفرق. فلو ده حصل في السن، وخلي بالك ايه اكتر حد انت هيفضل مكمل معاك هو انت. فلو في حد فضل يشتغل على نفسه طول السنين دي عشان لما يجي يكبر ما يقعدش في المشكله دي، اعتقد هي هتبقى اسهل لسنين اقل مع بارتنر تاني، فاهم قصدي؟ يعني اللي على طول حياته محافظ على اكله جيم المشيه مش عارف ايه، اعتقد ده اصعب بكتير، لان ده حاجه انت بتعملها طول حياتك مع حد انت هتعيش معاه مثلا 40 50 سنه، ربنا الناس يدي طول العمر للناس كلها يعني، فاهم قصدي؟ فايه الاكشنز اللي ممكن تعملها علشان ما تخلقش الوحش؟ فاهم قصدي؟ الوحش اللي هو ايه؟ ان هي يتقال عليها ان هي ما بقتش البنت بتاعت زمان، وانت ما يتقالش عليك ان انت ما بقتش الراجل بتاع زمان. ماشي. وتخش في الحاله بتاعت اللي هو ايه، انا بقيت ام العيال. فاهم اللي هو بص انا ما اعرفش ايه الحاجات، يعني ممكن اكون بعملها وانا مش عارف، او ما بعملهاش وانا مش عارف، انا ما اعرفش الصراحه ايه الحاجات، بس انا خايف يعني اعتقد كل الناس او ناس كتير، ما اعرفش انتوا قولوا لي رايكم يعني، بس حاسس ان الناس كتير بتخاف من هي تتحول للموضوع. يعني انا عندي خوف ده، بشوف مثلا بابا وماما، بشوف انكل وطنط، بشوف نماذج كتيره مش عايز ابقى زي، يعني انا عارف انا مش عايز ابقى ايه مش عارف ازاي. يعني في تصوري انا ان اكتر حاجه شايف ان هي ممكن تكون بتصعب الموضوع، ان هو الحاجات اللي بتقعد تبايل اب، الحاجات اللي بتتساب مركونه دي، فتقعد تتراكم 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 تتراكم. اعتقد ان انت مش هتصحى في يوم وليله تحس ان هي بقت راجل مره واحده طبعا، فحاسس ان هو هيجي لك الشعور ده وهتتجاهله، وهيجي لك وهتتجاهله، وهيجي لك وهتتجاهله، وهيجي لك مثلا وتخاف تقول لها، فهي تروح تحس بالاتاك، فتروح تباك فاير عليك، تباك فاير في وشك، فتريح دماغك، صح. وهكذا. وبالعكس انت ممكن كمان somehow تتغافل عن اللي هي وصلت له، عشان انت عندك مشكله بينك وبين نفسك مش عايز تواجهها، فانسكيور، فاللي هو طب ما هي بايظه وانا كمان بايظ، انا اكيد مش كامل مكمل، فمش هكلمها في الموضوع ده، يخرب بيتك، عشان انا اصلا كده لو دي حلقه لوحدها دي. لو جت قالت لي طب ما انت حبيبي شكلك عامل ازاي، ما انا مش هقدر اعمل كده، انت رحت، فانا ولا هقول لها ولا هي هتقول لي، وخلاص بقى وكان الله بيسر عليه، والمشكله عماله تكبر مننا ومحدش هيقفشها. تصوري انا، او اللي انا يمكن الاكتيفيتي الوحيد اللي انا متخيله دلوقتي ممكن اكون بحاول اعمله لتفادي ده، هو ان انا اتكلم بدري، كل ما احس حاجه اقولها، كل ما احس حاجه اقولها، انا ما اتبسطتش من كذا، انا التصرف ده، انا ابتديت احس احساس مش عارف اعمل ازاي، وده طبعا مش سهل بس بالنسبه لي ان احنا نكمل كده على الابيض ومفضيين الخزان اول باول، ومفيش حاجه عماله بتعبي مننا، هيخلي الامور مهما كانت كبيره بتعرف تتحل بسهوله. مش عارف ايه الطريقه المثاليه، بس اعتقد ان هي بالكلام ممكن كل حاجه تتحل. فاللي هو انا ما حسيتش مثلا ان انا ما بقتش حاسس ان انا شايفك كده اخر مره يعني، فتبقى مثلا هيتطرق الموضوع لانه انا اليوم ده كنت شكلي عامل ازاي، عشان انا كنت في يومها قبلها مش عارف عامل ازاي، ما انا اصلا خارجه من حاله عامله ازاي، فنعرف الاسباب، طب هنحلها ازاي، طب اديني شويه حاجات وانا اديكي شويه حاجات، طب ما انت كمان ممكن تكتشف ان انت، طب ما انت بقى ما بتحركش المشاعر دي جوايا، ما بتعزمنيش على حاجه، ما بتقوليش كلام حلو يطلع مني طاقه حلوه، حاجات كده. هتلاقي ان انت ممكن يكون عندك شويه حاجات ممكن تشغل تشغل بيها تشغل بيها الطاقه دي. يعني الطاقه دي مش يا اما موجوده يا اما مش موجوده، هي ممكن يعني صح. بتمر بفيز ما اعرفش. فانا اللي اعرفه او اللي ما اعرفش، انت قول لي، انا اللي اعرفه ان هو نتكلموا مع بعضينا ونشوفوا هي المشكله كانت اساسها ايه، ونقعد نحاول بالكلام كده بالدهلكه كده نجيبها. بس ما اعرفش، انت قول. بص يعني هي لا، هو انت طبعا كلامك صح، هي الموضوع بالظبط عامل زي علاقتك انت بنفسك وبجسمك. حلو. يعني انت كنت لسه بتقول حاجه مهمه قوي، ان الواحد بيحس ان هي كمز ناتشرال بالطبيعه كده، هي بتبروجريس توردز ده. على فكره لو سبت جسمك زي ما هو، ما عملتش اي حاجه وما لعبتش جيم وما خدتش بالك من اكلك ومش عارف ايه، انت عارف نهايتها فين وبتسيب نفسك. أيوه. انت فاهم قصدي؟ يعني انت عارف ان انت لو ما اهتمتش بجسمك وبصحتك وباكلك وبشربك وبمشيك ورياضتك، انت عارف انت رايح فين. فاهم قصدي؟
بس سيبها على طبيعتها يا عم. ما خلق الله كلها كده، فاهم؟ الفكره ان انت ما تسيبهاش على طبيعتها عن قصد، فاهم قصدي؟ تعبت بتقول ما هو الجواز ده المفروض راحه، وان احنا نبقى مرتاحين مع بعض، وان انا ما احسش ان لا ده عشان انت المؤاخذه مش عايز تبذل، مش عايز تبذل مجهود، فاهم قصدي؟ لكن الجواز زي جسمك بطبيعته اصلا هيروح بطبيعته هيروح في داهيه، في الملل، في الزهق، هيروح في الملل. فانت ما تجيش تقول والله لا ده انا متجوز عشان اخد راحتي. لا يا حبيب قلبي، انت ده جسمك نفسه اللي هو الحاجه اللي هتلزق فيك طول عمرك، لو سبتها لو خدت راحتها هتبوظ، فاهم قصدي؟ فتيجي على جسمك وتقول لا ده انا هعمل خطه وهعرف انا هروح اكل ايه واشرب ايه واعمل ايه واروح عند اجيب فيتامينات كذا واروح عند الدكتور واعمل صيام، فاهم؟ ايوه بس هل في خطه شبيهه هي اخوها بقى. اخوها طب يعني ايه المقابل مثلا للجيم في الموضوع؟ لا مش مقابل للجيم بس مقابل ان انت تحط خطه فعلا، فاهم قصدي؟ ازاي يعني؟ اديني مثال بسيط. انا النهارده اول الشهر اهو، اول السنه هتعمل خطه كبيره. احنا هنبتدي بايه؟ بكوميونيكيشن. السنه اللي فاتت كانت ايه مشاكلنا؟ ايه اللي عايزين نحسنه؟ ده ريترو فاهم؟ والله العظيم ايه اللي عايزين نشتغل عليه؟ ايه الحاجات اللي احنا بتقول يعني ايه ريترو عشان نجهها للجهله؟ ريترو ده حاجه احنا بنستخدمها في صناعه السوفت وير، ان احنا كل اسبوعين بنقعد مع بعض نشوف الاسبوعين اللي احنا اشتغلناهم قبل كده ايه المشاكل اللي فيها، ده بيتعمل في الشغل عشان تحسن من الاسبوعين اللي جايين يعني. يلا ربنا معاكم. بس فانت بتعمل ايه؟ ريترو على السنه وتعمل خطه للسنه الجديده، فاهم قصدي؟ انا ايه المناطق الضعف وايه مناطق القوه، ايه اللي عايزين نحافظ عليه وايه اللي عايزين نحسنه، وتحط على الخريطه دي بقى خريطه كالندر سنه. والله العظيم ايفنتات. هنا انا وانتي محتاجين ندرس مثلا عن التربيه. الموضوع كده تحول كبير، زي الجيم، زي الاكل. الحاجات دي تعمل نظام غذائي. الحاجات دي ما بتعملش كده يعني. انت مش بتصحى الصبح تفتح الثلاجه تلاقي ان في اكل دايت في الثلاجه. انت بتروح تبذل مجهود وتدفع لكوتش وتحضر وتطبخ وتشتري وتنزل وتبقى انت عندك بيك ليست عشان مش بيجي ناتشرال. طب هو كده الانسان مش بيفقد بقى اللي هو هرجع البيت بقى عشان اريح وارتاح وما بقاش فيه ضغوطات وحاجات لازم اعملها؟ دي في الخطه، مش بهرب والله. مش في الجيم في روم راحه، هو العلاقه فيها ايام راحه. بس هل منطقي ان هو حتى في العلاقه يبقى في يوم راحه احنا محددينه؟ ما بتجيش كده طبعا. لا ما بتجيش يعني. انت بتسيب الموضوع اكتر للسبونتينيسيتي بتاعتها اللي هي التلقائيه بتاعتها. بس انت اتليست عارف ان اتليست السنه لازم تبقى فيها شويه ايفنتات كده بتشتغل عليها علشان ما تفقدش الشغل بتاع هو ايه الفراشات اللي كان في الاول ده. انت بتحاول تفضل بقدر الامكان محافظ. مثلا بنسافر مع بعض كل فين وفين. ده ايفنت بس بنسافر في الصيف مره، في الشتاء مره، في الانيفرساري مره، في الميلاد مره. هقول لك على حاجه. انت النهارده لو انت ما عندكش القدره الماديه بس انت عايز تعمل نفس الايفكت، خروجه بقى فاهم قصدي؟ بس ما تسيبهاش كده. اصل هي الموضوع اكبر من نروح السينما، نروح. طب ما على فكره احنا كلنا بنخرج. طب ما قصدي دي الايفنتات اللي انا قادر اشوفها يعني. لكن انا ممكن ابقى قادر مثلا اشوف ان احنا هنخرج يعني. ده الحاجه الوحيده اللي قادر اشوفها في شكل ايفنت. بس شايف بقى ان الكلام بقى هيجي وقت ما يبقى في موضوع نتكلم فيه، او يعني فاهم قصدي؟ يعني لما تحصل خناقه نتكلم عن يعني نتكلم عن الموضوع، لكن مش هنقعد نتكلم. الفكره ان الجواز بيموت مش من خناقات، بيموت من الحاجات اللي احنا اتكلمناش عليها. كان في حاجات انا عايز نفسي اتكلم فيها ما اتكلمتش فيها، مش عشان خناقه حصلت وانا ما عالجتش الخناقه. هي حاجات ساطل، او زي ما انت كنت بتقول كده لاير ولا رير ولا احنا مش بنحس بيها. يعني مثلا انت النهارده ما بتروحش الجيم ولا كده جسمك يبتدي يزيق. هو جسمك ما زيقش ومره واحده انت لقيت مفاصلك وقعت. لا هو قاعد يديلك على مدار سنين اشارات فاهم؟ بيقول لك باشا ارحم امي، فاهم؟ جيت على ال60 وال70 لقيت ده مفاصلك ثابت. ايوه. فهو الجواز نفس الشيء. انت مع اول تزييقه لا انا لازم احط خطه عشان التزييقه دي ما تكملش، فاهم قصدي؟ ما ينفعش تسيبها سداح مداح كده. طب الموضوع ده محتاج يعني لو انت مثلا يعني محتاج علم اداره بقى، تاخد MBA في العلاقه يعني. ما هي مش يعني صح ولا ايه؟ هي ليها جزء كده بس هي يعني قصدي بجد. اصل انت دلوقتي مثلا عرفت ان في مشكله، قصدي ان انا احلها وان انا احط لها خطه وان انا احط لها بتاع. ده محتاج عقليه. ما احنا بنعمل بقى البرنامج ده عشان نغير العقليه. هي محتاجه عقليه مش محتاجه علم اداره. اصل الموضوع يعني انا مش ماشي. الموضوع بسيط. انت فاهم قصدي؟ يعني الموضوع ابسط مما تتخيل يعني. مش يعني انت كل ما تقع في حاجه
عايز تدور على النت تجيب من شات جي بي تي شويه افكار، فاهم؟ انت بس بتحاول تحط المبدا بتاع ان انت خطط ان هي ما تتسابش كده وما تسيبهاش كده. ولما انت تلاقي ان انت في وحش قدامك اوعى تلوم بقى تلوم البارتنر لوحده. البارتنر ليه على فكره، البارتنر ليه دور، عارف ايه الدور؟ ما حطش باوندرز، سابك تدوس عليه. لا الباوندرز دي حلقه ثانيه هنتكلم عليه. يا نهار ازرق بس هو سابك تدوس عليه، فاهم قصدي؟ فانت دوست بقى وطحت بحسن نيه وهو داس عليك وانت ما حطيتش باوندرز واستحملنا بعضينا فاهم قصدي؟ لكن هي مش هتمشي كده ولا ايه؟ لا صح والله. انا يعني عايز اترجم ده في شكل تصرفات او اكزامبلز حتى انت شفتها في علاقات هيلثي، بلاش اقول ناجحه عشان يعني حاجه صحيه. فمثلا انا شفت الناس دي علاقتهم صحيه عشان هم في اكتيفيتي لذيذ قوي بيعملوه، ان هم مثلا بيعملوا كذا. عندهم جلسه مثلا، يعني ساعات مثلا ايه الدنيا تاخدنا تلاقي مثلا انا في الشغل مفحوت وانت في الشغل مفحوته ونقعد بالليل نبقى عايزين نفسد دماغنا فنلاقي نفسنا شغلنا تلفزيون. ده الناس كلها بتعمله كل يوم. ده انت هتعمله. ده انا بعمل، لا بس ممكن اعمله مثلا يوم ورا يوم ورا يوم، بعدين الاقي نفسي مثلا الاسبوع ده تاكل احنا ما اتكلمناش مع بعض خالص. الله ينور عليك، فاهم ايه الجمال ده؟ احنا قاعدين بنتغدى ناكل مع بعض فاتحين حاجه ممكن نتفرج على حاجه فبعد شويه لا اللي هو بس بتحصل بقى بتلقائيه مش مخططه، يعني مش عاملين يوم بنقعد وانا مش على فكره مش بطالب بده، ماشي بس انا بتكلم على الميجر. يعني مثلا انت في خلال السنه حط 12 ميجر ايفنت، 12 ماشي شهر، كل شهر ايفنت معين، ده محور الشهر. لا معاك جدا. والانتراكشنز اللي في النص دي سيبها يا عم عشوائيه، فاهم اللي هو تعالى طب لا ما تطفي بقى، ما تيجي نقعد نتكلم مع بعض شويه مثلا. في حاجات كتير عايز تديك امثله. اديني امثله عمليه. خد امثله صديق المشاهد يقدر يشوفها ويطبقها. خد امثله. اول حاجه انت عندك كذا نوع من انواع الايفنتات. حلو. اول حاجه ايفنتات تعليميه ليكوا انتوا الاثنين. تعليميه يعني انتوا الاثنين تدرسوا عن حاجه مثلا معينه ليها علاقه مثلا بتربيه. اضحك يا عم اضحك. معلش انا اسف. حاجه مثلا ليها علاقه مثلا بتربيه الاطفال مثلا، بيبقى سيشن، هتاخد سيشن مش هتكمل يعني، فاهم؟ يعني بتعملوا حاجه بالنسبه لكم، بتضيف لكم حاجه انتوا الاثنين. ماشي بس هي ليها علاقه بالعلاقه. ده اول حاجه. تاني حاجه ايفنتات ترفيهيه، مثلا هتروح بره تسافروا مش عارف ايه الكلام ده كله، تغيير جو. انت كلب ترفيه. ايفنت تاني انت كزوج اكتيفيتي انت شاطر فيها، وهي مش قوي. لو هي حابه تتعرف على الحاجه اللي انت شاطر فيها دي، تبتدي ان هي ايه تخش على العالم بتاعك شويه. والعكس بقى دي بتبقى قويه دي. لو هي مثلا بتحب تعمل مديتيشن، بتحب تعمل يوجا مش عارف ايه، هي بتموت في الكلام ده، انت طبعا بتكرهه. جرب. انا العكس بس ماشي. بس جرب مره في السنه، بقول لك مره في السنه صح. بس مره انت شاطر في حاجه وتنقلها وهي تخش العالم بتاعك، ومره هي شاطره قوي في حاجه بتقلبه كده وانت تخش العالم بتاعها. ودي الثالثه بقى، الرابعه دي بقى تدبهرك. ايه بقى احلى واحده ماشي. حاجه انتوا الاثنين لا تفقهوا عنها شيء، بتتعرفوا عليها مع بعض الاول مره، وانتوا الاثنين بتشوفوا بعض وانتوا في اكتيفيتي محدش عارف فيها اي حاجه، وتكتشف ايه بقى، ايه ده دي لقطتها بسرعه يا بنت الايه، ايه ده لقطها بسرعه. يعني مثلا لو انتوا مثلا هتروحوا تلعبوا باتيناج، انت عمرك ما ركبت باتيناج في حياتك ولا هي ركبت باتيناج في حياتك، تتفرجوا على بعض بتشوفوا بعض شخصيه جديده اصلا. الله، انت فاهم قصدي ايه ده؟ طب ما ده حلو يا اسطى. ما انت اللي انت هو ده اللي انا عندي كتير. طب ما تقول يا اسطى الاكتيفيتيز دي هو ده بالظبط. فاهم قصدي؟ طب ما هو ده اللي انا عايز اعرفه، يعني عايز بجد اعرف اعمل ايه علشان هحطها في الديسكربشن. عندي كتير ماشي، بس ممكن تقول لنا النقطه فين؟ بس انت فاهم قصدي؟ الفكره مش الفكره الحاجات دي جايه منين يعني؟ انا اتعلمتها عادي يعني، بدور وبفهم وكده. حلو. بتقرا يعني؟ بقرا ما شاء الله. بتعرف تقرا يعني؟ انا بفك الخط بس. ففي كتير. فاهم قصدي؟ فما تسيبش الموضوع معشوق كده. صح، ما تسيبش الموضوع معشوق. انا معاك ده، انا معاك في الموضوع ده. وتيجي تشتكي بقى. صح. عشوائته خلاص، بس خلينا نتكلم في ان انت عشوائته مش مشكله. انت قصدك تلمها ازاي بقى؟ اول حاجه اعرف ان لو انت الشكوى منها، انت بتشتكي منها، اعرف انت ليك جزء عشان تحل ده. اعرف مثلا فور اكزامبل لو هي بقت على طول رابطه البتاع متعصبه انت حطيت عليها ضغط فشخت، بيشيل الطاقه الانثويه منها. دي معناها كده بجد؟ طبعا. يعني دي تحديدا يعني لما اشوف ست رابطه ده لا يا صاحبي، اكزامبل يعني دي الصوره لا دي الصوره النمطيه يعني عن الست الست اللي هي لو لقيتها خلاص هي مكرسه حياتها مثلا للولاد وانت انتهيت
انت جزء من انا ده. خايف قوي من الموضوع ده. انت جزء من ده. انا خايف قوي من الموضوع ده. انت جزء منه، هي جزء منه. لسه ما حصلش بس انا يا صاحبي ربنا يرزقك يا رب ماشي. في وقت الخسوف يا رب. حلو. الفكره في انت جزء من ده. حلو. انت ما وقفتش القطر اللي ماشي، ما حطيتش باوندرز، ما قلتلهاش بقول لك ايه خلينا ناخد العيال دي نرميها مثلا في النيرسري مره اتليست في الاسبوع، واليوم ده نخرجوا مع بعضينا نعمل اكتيفيتي من اللي احنا اكتيفيتي لسه قايلينها. فاهم قصدي؟ ما سبتها كده. طب احنا ممكن نتكلم توبك عن الموضوع دوت، ان الستات دلوقتي بسبب بقى المسلسلات والحاجات البوست اللي بتقراها بقى تروماتايز بطريقه مرعبه ان هي تسيب حتى اولادها عند اختها. فما بقوش عارفين يدوا لنفسهم وقتهم. لان الفنانه امينه خليل عملت مسلسل في رمضان اللي فات مش عايزين نجيب سيره فنانين يا خلت اشتراكات النكسس كلها وقعت في الارض. فكره بقى الاطفال واللي بيتعرضوا له والغرب وبتاع. ماشي. فالناس بقى تروماتايز بالفكره ان هو مش هدي ولادي يفضلوا قدامي كده تحبسهم في البيت تربطهم. لا ما هي انا معاك، ممكن تكون دي مشكله بس هي يعني الفحوه. انا عايز اصل الفحوه. احنا ما تسيبهاش. احنا بنتكلم في فكره. يعني لا ممكن يبقى توبيك فشخ. ممكن لا واحد من يعني الفانز بتاعه. الله يخليك الله يخليك، ده شرف لبيتي ده. بس ما تسيبهاش كده. صح. معلش يا جماعه احنا والله خلصتي الشغل مش قادرين. معلش يعني ما نسيبهاش كده. فاهم قصدي؟ ده اللي احنا عايزين نبروزه. ما تسيبهاش كده. ويو كرييتد ذا مونستر. مع احترامي لليك وللمونستر، يو كرييتد ذا مونستر اند شي كرييتد ذا مونستر. فاهم قصدي؟ انتوا الاثنين عملتوا تنين مجنح من الثاني، وكل واحد بيشتكي يقول وقاعد بيشاور عايزين نعمل كده. لا يا حبيبي اعمل كده. صح. يعني اعمل انا كده. عندي حته وانت عندك حته وممكن ونصلحها مع بعض. طب هل السؤال بقى ممكن ما اعرفش احنا في دقيقه كام؟ ايه؟ نص ساعه. يخرب بيتي. تحفه. اخر سؤال. هل اللي اتكسر ممكن يتصلح؟ طبعا والله العظيم. والله العظيم. بس خلاص هو حلف يعني. سلام. شكرا يا اصحابي.